السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم ميديا. اليوم جبت لكم واحد الوصفة جديدة وفيديو جديد ديال الكتف ديال الكبش، كنديروه محمر. هاد الكتف هذا بعد ما غسلناه مزيان ونشفناه تينشف مزيان، عاد كنديرو التوابل اللي غتصلح لينا: الثومه، بابريكا او التحميره، سكنجبير، شوية الابزار، الخرقوم البلدي، والزبيده باش غندهنو، وشوية الملحة. نعاود المقادير: البابريكا، الثومه، سكنجبير، الخرقوم بلدي او كركمه، الابزار او القزبر او الابزار، والزبده، وشوية الملحة او الفلفل الاسود. كنديروا هاد العناصر كاملة. درت الماء سخون في الزعفران الحار تيطلق، ها هو طلق ليا، ونخلطو. تتقوى مزيان هاد الكتف، كنتقوى مزيان باش تكون فيه التتبيله. كنشدو هاد الشرموله ونخلطوها بيدينا، كنحاولوا نشرملو كلشي. بغينا نديرو في الفرن نديروها، كاينه غنديرها في الطنجره مزربانه معنديش الوقت. كنديرها على كنخليها واحد ساعة المكانة حتى كتشرب هاد التتبيله ديالها، عاد كنطيبها ولا ساعتين، او كاع الا كان عندنا الوقت نبيتوها على حسب. انا غنديرها في الثلاجة واحد الساعة المكانة عاد نطيبها. هذيك الزبيده حتى هي كتعطي واحد المذاق زوين. واحد الزعفران حتى هو مهم، كيعطي المذاق. بعد ما خلينا ليه ساعتين ديال المكانة باش تدخل فيه شرموله، غنديروه في الطنجره. كنديرو هاد الاقامة. كنديرو هاد البصيله هادي. ياك كنديرو زيت رومية، شوية ديال الزيت حيت الغنمي فيه ليدا، غندير غير شوية. وغندير يتقلى.